من أطيب الشوربات الدافية اللذيذة بالشتاء خاصة، تعطينا طاقة وحرارة ونكهتها كتير طيبة وطريقة تحضيرها كمان سهلة. شوربة اللبن التركية أكيد في كتير بلدان تانية بتعملها بطرق مختلفة، واليوم رح أعطيكم طريقتي بتحضير هالشوربة. بالبداية رح أحتاج طنجرة واسعة رح أحط فيها 4 معالق كبيرة من الزيت النباتي، ممكن نستخدم الزبدة. عندي هون نص كوب من معكرونة لسان العصفور، هذه هي المعكرونة بكون شكلها هيك مثل لسان العصفور، لهذا السبب سموها بهذا الاسم. رح أحمص المعكرونة بالزيت. طبعا ممكن نستخدم أكتر في حال حبينا إنه تكون نسبة المعكرونة بالشوربة أكتر، فإلنا حرية القرار بإنه نزيد كمية المعكرونة. رح أبدأ أقلبها وأحمصها حتى تاخد لون ذهبي خفيف. رح تحتاج تقريبا معي 5 دقايق لأنها بتاخد وقت أكتر من الشعرية العادية بالتحميص، وبعد ما ينتهي الوقت بفرجيكم كيف تصير شكلها. وصلت معي هلا المعكرونه للون اللي بدنا اياه، دير بالنا كتير منيح ما تغمق اكتر من هيك. هلا رح اغمرها بكوب واحد من المي المغليه، بسم الله. رح اغطي طنجرتي، اتركها على نار عاليه مده دقيقتين ل3 لحد ما ينزل مستوى المي، بعدين بخفض درجه حراره النار لادنى درجه وبتركها لمده ربع ساعه تماما مثل الرز حتى تستوي معي تماما. هلا مباشره رح نحضر خليط اللبن بالخلاط حتى ما يفقس او ما يفرط معنا اللبن. رح احتاج لنص كيلوغرام من اللبن الرايب او الزبادي او اليوغرت. بسم الله الرحمن الرحيم. ممكن نستخدم الهاند بلندر وممكن نستخدم الخلاط العادي. طبعا رح اخفف اللبن بكوبين مي يا اما سخنه أو بحرارة الغرفة. رح نضيف هون حبة بيض واحدة بحرارة الغرفة. البيض بعطيني كثافة وقوام للبن كتير طيب ولذيذ. رح استخدم كمان معلقة كبيرة من بودرة مرق الدجاج أو مرق الخضار زي ما حابين تضيفوا. معلقة صغيرة ملح، نص معلقة صغيرة فلفل أسود، وأخيرا معلقتين كبار طحين حتى أعطي قوام كثيف شوي للشوربة. هلأ رح أخلط هاي المكونات دقيقة واحدة بالخلاط بس لتتجانس، بصير عندي ما فيها أي كتل نهائيا. رجعنا للمعكرونة أو لسان العصفور بعد مرور الوقت. شوفوا كيف تشربت كل المي وصارت ناضجة مستوية تماما. هلأ صارت جاهزة أضيف لها اللبن. مباشرة رح نضيف اللبن اللي خلطناه بالخلاط. بسم الله الرحمن الرحيم. هلأ بدي أعلي حرارة النار، أتركها متوسطة مع التحريك المستمر لحد ما يغلي معي اللبن، هيك بضمن إنه ما يكتل أو ما يفرط. طبعا لسان العصفور هلأ مستوية تماما، بس أنا بدي أعطيها مجال إنها تتشرب كمان من اللبن اللي خلطناه مع بعض. تقريبا رح تحتاج مدة 5 دقايق ليبدأ معي اللبن بمرحلة الغليان. هلأ عندي قلاية صغيرة رح أضيف فيها معلقتين كبار من الزبدة، كل معلقة 20 جرام يعني 40 جرام زبدة. بدوب الزبدة. طبعا الزبدة يفضل إنها تكون حيوانية لأنه نكهتها وطعمها كتير أطيب، وما تتخيلوا قديش هالتقلية رح تقلب نكهة الشوربة وتعطيها طعمة مميزة. عندي هون معلقة كبيرة من النعناع الناشف أو المجفف. دقيقة واحدة هيك على النار بقدر أشم ريحة النعناع مع الزبدة، مباشرة باخدها على الشوربة، بسكبها فورا فوق الشوربة بهالشكل. تقليبة بسيطة مع التقلية اللذيذة اللي حضرناها، بس بدي اياها تغلي معاها دقيقة واحدة حتى تاخد نكهة النعناع والزبدة الطيبة، وهيك بتصير الشوربة جاهزة للتقديم. الشوربة عندي هيك صارت جاهزة للتقديم، تعالوا نقدمها مع بعض. قدمت هيك صحن الشوربة وتركت شوي من التقلية على جنب، رح أزين فيها وجه الشوربة هيك. كمان رح أضيف عرق نعناع أخضر لأنه طبعا نكهة اللبن كلها بالنعناع. وهيك صارت شوربة اللبن جاهزة للتقديم. من أطيب وأسهل الشوربات بالتحضير وأغناها بالنكهة والطعم والفايدة. قوام اللبن متوسط شوي كثيف زي ما شايفين معي. كمان المعكرونة حتكون مستوية 100%، متشربة من اللبن ونكهة النعناع، ريحتها وطعمتها كتير طيبة. بتمنى تعجبكم وألف صحة وهنا.